بدك تصوري؟ أنا باركيف تسلاكيان، لبناني من أرمني الأصل. أنا بعتبر حالي خلقان للموسيقى وبس. كورال الفيحاء اسمها الفيحاء لأنه بلشت من طرابلس. الفيحاء كورال الوحيد بالعالم اللي بيغني باللغة العربية بطريقة أكابيلا، أي من دون آلات موسيقية. في عندي بالكورال محمد وعلي وحسن وجورج وبول ورافي، كل الطوائف موجودين. بيدعوني بأوروبا حتى أعمل محاضرات عن الفن الكورالي العربي. مرة سألوني إنه عن إسرائيل، وأنا هيك تعجبت، قلت لهم شو يعني إسرائيل؟ هيدا لعبة أو شيء؟ يقولوا لي لا لا إسرائيل. قلت لهم شو بني آدم هيدا شخص يعني إسرائيل أنا ما بعرفه. قالوا لي جيرانك. قلت لهم مين جيراني؟ قال أنتم مش لبنان؟ جار للبنان. قلت لهم ها، نحن ما عندنا جيران إلا سوريا وفلسطين وبحر. لأجلك يا مدينة الصلاة. أكثر أغاني بيعنوا لي اللي فيها مقامات عربية، خاصة أسماء الله الحسنى. هاي الغنية ما بعرف أنا وقت اللي بديره ما بحس بتقل جسمي. سيجزون ما كان. أنا الحمد لله لبناني، الحمد لله أرمني الأصل، الحمد لله مسيحي، الحمد لله شو ما أنا. ولازم ما نضيع تقاليدنا وتراثنا، وأساس التراث هي اللغة. صدق الله العظيم. لا تذبحوا اللغة العربية، عنا أحسن لغة. من دون لغة منضيع قيمتنا وانتمائنا، ما عاد منحس بالوطنية.